بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. كما العادة المنوط تاع الصباح هذه تاع خونا ما تنوضوش الصباح، مشكل تاع les poussoirs les soupapes والامور باينة. شنو انا الفيديو هذا راني ندير فيديوهات بزاف على المنوط تاع الصباح، mais دوك الفيديو هذا ان شاء الله حبيت نحكي على هذا ما تنوضوش الصباح و même temps يدير التكتيك. دوك حنا كي نخدمو التكتيك هذا la prochaine كي نوضوها تنوض ساكته في الفيديو يبان تكتيك، les commentaires بزاف يقولوا لي ما راحش تكتيك، هو راح التكتيك. حنا كي تكون في الفيديو الموتور راقد يخرجوا تكتك راقد موش نايض يخرجوا تكتك، هذا هو في الفيديو يخرج هكذا. حنا واش رايحين نديرو؟ حنا مولاها جابها لنا على اساس راهي ما تنوضلوش المخلوق الصباح، تبات برا ما تنوضلوش لدرجة انه يخليها ويروح يخدم. حنا دوك نخدموها تولي تنوض sur le coup نص دوره ونريقلو لها التكتيك، ودوك هو ان شاء الله كي يجي يشوف la différence، يشوف الفرق تاع بين كيفاش كانت كيفاه ولات في التكتيك. ان شاء الله هو كي يجي يوضح لنا لا تنحى لها التكتيك ولا ما تنحلناش. يعني ما نستناش les commentaires واش يقولوا لي، mais في الواقع في الاصل نستناو هو واش يقولنا. دوك حنا ان شاء الله كي العادة نحيو cache culbuteur ونشوفوا les soupapes مسكرين ونريقلو les poussoirs تاعنا ونريقلو ال pignon ونريقلو المشكل. للعلم هذه 2012 الموتور مش محلول، الله المستعان ان شاء الله. bon خاوتنا بعد ما حلينا لها ال cache culbuteur وجورجينا لها، لقيت كالعادة هادو تاع l'admission كامل مسكرين، غير هذه برك اللي محلولة، هذه فيها 10، الباقي كلهم مسكرين. هي لو كانت تكون في كل chambre كاينه واحدة فريدة مسكر والباقي محلولين ما تنوضش. حنا رانا لقينا presque كامل مسكرين غير هذه، c'est pour ça ما تنوضش. لقينا la chaîne راني درت لها البارح فوطو اللي بارطاجيتها هاذيك، mais كوش راح نقول لك ان la chaîne هذه ما عندهاش حل. يعني الحمد لله اللي كي تتقطع ما دير والو للموتور. شنو يعني كي طيح en panne في l'autoroute وتكون بالعائلة وكذا وتولي في dépannage و mécanicien وتكون بعيد، هذه هي قلقتها برك. sinon يعني كاين والله غير وين تبدلها تمشيك 10,000 ويصرى لها هكذا. حنا صرات لنا الواحد كان client عندنا بدلناها له، مشات 10,000 رايحين بها من العلمة رايحين للعنابة، تقطعت لنا في عزابة في l'autoroute. سبحان الله والله غير وليت كيما العيش. دوك حنا هذه ما عندهاش حل، دوك حنا ما عندهاش حل وما عندهاش واش راح نقول لك. حنا كيما نقولوا la pièce هذه chinoise هذا تاع la Chine قاعد كيما الدلاعه. دوكا كي تشري دلاعه وتبطها انت وزهرك هكذاك، هذو تشري تركب قادر تلقى مليحة وقادر ما تلقاش مليحة. حتى وتشري زعما تشري بسومه مليحة وسومه غالية وكذا. حنا ان شاء الله دوك نريقلو له les doigts هذو نديروهم 20 20 25 ان شاء الله تولي تنوض sur le coup. نبدلو له chaîne tendeur bien sûr. Joint spi هذا ما نساوهش parce que في طريقنا، و joint تاع les bagues les trois bagues تاع joint cage هادو راني شونجيتهم انا déjà شونجيتهم قبل ما ندير الفيديو. هام ليك راني ركبت جدد تاوعو يبسو ثاني كانت تسيح شوية زيت، والله المستعان. دوك ان شاء الله نريقلوها ونوضوها. bon خاوتنا بعد ما كملناها خلصنا، حطينا لها chaîne tendeur les bagues، درنا لها joint spi تاع arbre à cames وفي فينيناها bien، نوضناها الحق تنوض sur le coup. يعني انا ما عنديش مشكل فيهم في المنوض، نوضها sur le coup. دوك انا بيت القصيد واش هي حبيت نشوف الله محمد رسول، حبيت نشوف تكتيك، حبيت نشوف دوره تاع ال moteur est-ce que قعدت كما كانت والله سكتت والله كيف. احنا دوك ان شاء الله مولا هذا وين جاي ريكيبيريها، دوك هو ان شاء الله ينوضها والله ينوضها لنا خونا زهير، تنوضها ويقعد هنا ايه نوضها باه تما يسوي بها. ايه معليش. دوك ان شاء الله نوضوها ونشوفوا الدورة تاع الموتور. روح شوف دير contact. كاينه contact هكذا باك فيها condamnation. هروح ترى نوض. هي تنوض sur le coup même باردة ان شاء الله. يعني حنا الهضرة مش على المنوض، المنوض الصباح ان شاء الله تبات برا صباح -2 -3 كي يضربها تنوض تما الهضرة. حنا دوك حنا الفيديو هذا. الهضرة كامل راهي على الحس. donc حنا واش راهي تبان لك السي بوجمعه في الحس في الموتور؟ مازال الحس تاع بكري، تبدل سكت الموتور. الله يبارك، الموتور سكت هكذا في الفيديو يبان ما يسكتش. الله يبارك، الله يبارك. ايه donc الدورة تاع الموتور كيما راهي تقعد كيما راهي، الصباح ولا العشية ولا نص نهار، والمنوض ان شاء الله الصباح ما تركبش وتنوض، تنوضها على الكار بربي ان شاء الله. والله المستعان، ان شاء الله ربي يصلح لك ويصلح لي ويصلح للناس اجمعين ان شاء الله. واللي تخصو حاجة ان شاء الله ربي يعيشك، واللي تخصو حاجة ان شاء الله يتصل بنا. محلكم تعرفوا باز السكرة العلمه ولاد سطيف، الرقم في الصفحة، GPS في الصفحة، ال Maps كلش كاين. وشنو اتصالات يعني كون تصيبوا عيطوا لي من المغرب وروح ليا، parce que في النهار شوية الواحد ما يكونش لاتي وما يهز التليفون، و des fois compresseur يكون نايض، des fois يكون واحد يديه في la graisse كذا ما يقدرش يهز التليفون. عيطوا لنا من المغرب وروح لي، راني ن répondi على الناس اكل، الا ما répondيتش راني ما سمعتوش والله ما على باليش راهي كاينه حاجة. انا راني répondi، راني ما نخلي حتى واحد الحمد لله، والله المستعان. السلام عليكم. بارك الله فيك.